واحدة حدا من الشرطة لها عشان ينزل لها كلهم في صعب. تعال راشد ابو الحسن. شو اللي صار؟ احنا كنا نايمين ما شفنا الصاروخ ولا واقع علينا. من الطابق الثاني في شهداء، والطابق التحتاني فيه اصابات. هاي اللي شفناه بس. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. كنت نايم انا، لحظه الحظ ما شفتش الا كل رادم فوقي، بطلع زي هيك كل رادم الصاروخ خش علينا من الطابق الثاني، خش علينا جوا. فطلعنا نسال في الناس والشهداء وما الشهداء. منين يا شيخ؟ علم شو بتصور؟ يا شباب يا اخوان ما حدا جوا حبايبنا. يا احمد شيخ ايش اسمه؟ يا اخوي مش عارفين.